نعمل ايه لما نيجي نطلب اي حاجة من اطفالنا علشان نضمن انهم ينفذوها؟ رقم 1، لازم نستخدم الاسلوب المباشر بدل من الاسلوب الغير مباشر، وده علشان الطفل يفهم بسرعة اللي احنا عاوزينه منه ويعرف ينفذه كويس، بدل من انه يحس انه تايه ومش فاهم ايه المطلوب منه بالظبط. على سبيل المثال، لو طفلك كان صوته عالي فقوله من فضلك وطي صوتك، لكن بلاش نقوله خليك مؤدب. رقم 2، خليكي دايما إيجابية معاه بدل السلبية، وده علشان كتر الانتقاد هيخلي طفلك عنيد ومش هيسمع الكلام. زي مثلا إني أقوله لما الضيوف يجوا عاوزاك تساعدني في استقبالهم ونرحب بيهم، لكن بلاش تقوليله لما الضيوف يجوا إياك تخش أوضتك وتقفل على نفسك وتسيبني لوحدي. رقم 3، الاحترام بدل من الإهانة والسخرية، لأن ده هيخلي الطفل يقدر شعورك كويس ويحترمك بعد كده، بدل من انه يسخر من كلامك او يهينك. زي مثلا اني اقوله ان هكون ممتنة ومبسوطة لو وطيت صوت التلفزيون شوية، لكن بلاش تقوليله اقفل التلفزيون ده دلوقتي. حاجات تبان انها بسيطة جدا لو عملناها، بس هي في الحقيقة هتغير كتير في تعاملات طفلك وفي سلوكه، وهتريحك انت كأم.